علاش في نظرك بزاف ديال الناس ما كينجحوش في التجارة الالكترونيه؟ اول حاجة وهي الاستمراريه، ما كاينش الصبر، ما كاينش النفس طويل، ما كاينش الخدمه. هو جاي الربح السريع، جايب معاه دوك الاوهام ودوك الارقام الفلكيه، 40 مليون، 50 مليون في النهار، فيلا ودار وطوموبيل. اول حاجة كتوقع ليه ما كيلقاش هذوك les résultats، كي quitter وكيزيد في حالاته. ثاني حاجة وهي عدم التعلم، هو جاي جديد على ال domaine، كيجي كيبغي يبدا ي appliquer في شي حاجة اللي هو déjà ما تعلمهاش، اذا ما غيعطيوش نتائج، ما كيلقاش داكشي اللي كيبغي، كي quitter وكيزيد في حالاته. ثالث حاجة وهي دراسة السوق وتكون عنده استراتيجية ديال العمل. هو جديد على ال domaine، جاي ما دار لا دراسه، حتى لا لقى داك المنتج اللي غيخدم عليه، ما دارش دراسة ديال السوق، ما عرفش المنافسين شحال كيبيعوا، ما عرفش الطريقة التسويق ديالو واش créatif او لا فيديو، ما شافش les ad copy باش ي comparer يو مع ديالو. donc ما كتكونش واحد الدراسة السوق، ما كتكونش واحد استراتيجية ديال العمل، ما كيلقاش les résultats، كي quitter وكيزيد في حالاته.